الله يسلمك. بس انت مثلا الحداد عادة مقطوم صبعه، عنده جرح بوجهه، النجار ضاربه بسمار. يا عافية. انت مهنتك ما مبينة عليك، قصاب المفروض انت احمراني متفح. مو سكر ابي. شو انت اسود؟ لا مو اسود، والوضع تعبان. لا تعبان انت قصاب. استوني جيت. غير المفروض انت تقص لحم وتاكل. لا هسه مو عليك اكل. لا لا عاد ايدي كلها مجرحه ومطبره. مطبره شنو انت بنشرشي غير قصاب؟ اليوم ضيفنا ما وغداك اليوم المحترم، والله يبارك فيك. شرفنا. فيتر انت؟ اي بس مو منا. لا اذا منا واذا مناك. ها احنا عندنا سؤال. ايه جسمك وهذا الكرش ما يعيقك من تدخل جوا السيارة؟ شلون ما يعيقك؟ لا عاد شو متاني بيه غير تشوف له شارة ترسبه؟ والله ماكو فايده. لا شنو الماكو فايده انت سويت له؟ ماكو تركض نلعب طوبة هاي ما هي. ما هذا كله تدري الصينية ام العراوي، خاصة احنا بالغربيه.